حياكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الرائعون والرائعات. الحلقة سوف تكون خاص وحصريا ما يتعلق بالوباء الذي ضرب العالم. إذن غادي نحاول نختصر ما أمكن. الجميع منهم أنني نشرت يوم 7 مارس واحد تدوينة قصيرة على كتاب أو رواية صدرت 1981. عنوان الرواية هي عيون الظلام Eyes of Darkness. هي مؤلف الرواية يسمى دين كونس. في الكتاب اللي نشر ملخص منه الغلاف الأول وإحدى الصفحات على خط أحمر مكتوب ووهان 400، أي أنه سيظهر فيروس في مدينة ووهان الصينية سنة 2020. أو تنبؤ أو علم من علم الفلك، لا أدري. لا أعرف الكثير على المؤلف. اللهم بعد المعلومات الشحيحة اللي لقيتها عن طريق جوجل بوكس، ومنها دخلت لهذا الكتاب ولقيت أنه تنشر في 2008 على النت. على كل، القصة خرجت في 1981 وهي عبارة عن رواية، موجز قصير جدا في سطر، يقول أنه الرواية تتمحور حول فقدت ابنها فخرجت للبحث عنه ليخبر أحد بأن ابنك قد تم احتجازه في قاعدة عسكرية نظرا لإصابته بفيروس. والغريب في الأمر، الغريب هذا لم أفهمه إطلاقا، لماذا هذا الفيروس يمس فقط جهاز التنفس الرئتي؟ أي أن هذا الوباء من أراد له أن يخرج إلى العالم المقصود هو قتل أكثر ما يمكن من البشر في العالم لإعادة التوازن، لأنه النسمة الموجودة على كوكبنا تفوق ما هو مسموح به حسب الاقتصاد. ما علينا. قلت ووهان المدينة الصينية المعروفة أولا ليس فقط بالصناعة والاقتصاد أو تعتبر عمود فقري الاقتصاد الصيني، ولكن هي ووهان مدينة المختبرات، مدينة الأبحاث العلمية في علم الأحياء، البيولوجيا أو الفيروسات. على كل حال، هذه المختبرات التي توجد بوهان تبعد فقط 30 كيلومتر عن سوق الأسماك. بعض روج أنه أكل فئران والذئاب، ولا أدري ماذا نشر، هذا غير صحيح إطلاقا، ولا لا صلة له بالعلم. ما كان أنه هذا الفيروس تم صنعه في ووهان، في إحدى المختبرات بووهان الصينية، وتم تسريبه للسوق القريب المكتظ، أي سوق الفواكه وسوق السمك. فانتشر هذا الوباء إلى العالم، وكانت إيطاليا من الضحايا. قلت أنه هذا الكتاب الذي نشره الجميع مكتوب ووهان 400، الفيروس سيظهر في ووهان في 2020، لكن الحقيقة غير ذلك إطلاقا. فالكتاب سيتم استصداره مرة أخرى سنة 1989. لماذا في 1989؟ لأن السنة التي عاشت نهاية الحرب الباردة بين الأمريكان والروس، فجهة ما تدخلت فقامت بوضع كلمة ووهان 400، ولكن الحقيقة أنه الواقع النسخة الأصلية التي حصل عليها أحد الباحثين ويسمى باف إيفون. هذا الباحث نشر على موقع سبونس، قال بأنه الحقيقة أنه لم تكن ووهان 400 في الرواية، بل كانت يوكي 400. يوكي هي مدينة روسية، فالجهة التي تحكم العالم أو حكومة العالم هي التي قامت بإزالة يوكي 400 ووضعت مكانها ووهان 400، لأنه الحرب الباردة انتهت بين الأمريكان والروس. وإذا ظهر هذا الكتاب في هذا الوقت وهو فعلا ظهر، سيقول العالم بأن هذا الفيروس تم صناعته في يوكي الروسية، وسوف يقول العالم أو يتهم العالم أجمع أن روسيا هي لا، الحقيقة غير كذلك. فالصين هي التي خدعت العالم ونفذت ما يملى عليها من حكومة العالم في إنتاج هذا الفيروس. وهذا الكلام الذي أقوله هو لباحث كما ذكرت، ومنشور على موقع سبونس. وإذا دخلتم واحد جولة بسيطة على جوجل بوكس، ابحثوا عن الكتاب رواية عيون الظلام
أو Eyes of Darkness. ستجدون أن هذا الكتاب لم يخرج إلى النت إلا سنة 2008 ومكتوب ووهان 400، ولكن النسخة التي توصل إلى هذا الباحث المذكور إيفون قال بأنه يتوفر على نسخة أصلية، لا أدري من أين حصل عليها، ولكن يقول بأنه كان في الرواية مدينة روسية هي فعلا اللي كان المفروض أنه يخرج منها هذا الوباء، ولكن نظرا لنهاية الحرب الباردة بين الأمريكان والروس فتكلف الصينيون بإخراج هذا الفيروس للعالم لأجل مصالح اقتصادية أولا. كما قلت أنه كما تعلمون أن الصين ترغب في يعني نيل الزعامة العالمية، وخير دليل على ما أقول أنه الحرب التي كانت بين الأمريكان والصين فيما يخص هاتف هواوي، فالكل يعلم أن هواوي صناعة صينية، والهواوي أخذ مكانة كبيرة في العالم بعد السامسونج والأوبو الصناعات الكورية، أي أنه الصناعة الإلكترونية صارت تستحوذ عليها كوريا والصين، وهذا ما جعل الأمريكان يحاولون بشتى الوسائل أنه تحطيم المارد الصيني، لكنهم لم يفلحوا في ذلك. فقامت الصين بواجبها، أي أنها نفذت الأمر وأخرجت هذا الفيروس ليغزو العالم وتستحوذ على أسهم شركات ومؤسسات عالمية التي كانت متواجدة في ووهان. إذن هذا فقط أنه وهذا أكيد مؤكد أنه الروائيين والقصاصين والأدباء اللي تيخرجوا أبحاث وكتب تعرفوا بأنه الكتاب أنه من كي يخرج كي ياخذ نجاح كبير في العالم، فدائما تكون النسخة الثانية أو النسخة الثالثة. ولذلك أنه كتاب عيون الظلام أنه خرجت منه ما يقرب 175 مليون نسخة، بالإضافة أنه ترجم ل 38 لغة. والعلم أنه أي نسخة كتخرج وإلا الكاتب أو المؤلف تاع الرواية أو الكتاب تيكون له إجبارية الموافقة، ولكن دائما أنه الجزء الثاني بعض الأحيان تكون مختلف عن الجزء الأول. هذا ما وقع في رواية عيون الظلام، لأنه تم تغيير مدينة بأخرى، لأنه لو بقيت الحرب الباردة بين الأمريكان والروس لقينا نفس الرواية مكتوب عليها يوكي 400 حسب هذا الباحث هذا اللي ذكرنا إيفون اللي نشروا على موقع سبونس. على كل حال أنه الصين ما صنعت الفيروس إلا وكان له لقاح مسبق ودواء مسبق، بدليل أن الصين صارت دولة نظيفة جدا، لم يعد عندها شيء اسمه فيروس كورونا، اللهم بعد الحالات القليلة وهي حالات وافدة من الخارج، مما استدعى أن الصين تجب مجموعة ديال الأطباء 30 واحد مشاو لإيطاليا لمساعدتها. أيضا الروس تخطوا الحصار المفروض عليهم الأمريكان وذهبوا إلى إيطاليا لمساعدتها، أنه الغرب لم يعد قادر على مساعدة نفسه، بل أنه الشرق هو الذي سوف يقدم المساعدة للغرب. وتنبأنا في تدوينات كثيرة وفي مقالات في 2017 و2018 و2019 أنه روسيا والصين سوف يكون لهما الزعامة، وخصوصا روسيا أن ستكون لها الزعامة، بالإضافة إلى الصين اقتصاديا والروس عسكريا. وهذا ما يجري، أنه شفنا أنه حالات في روسيا غير مقلقة إطلاقا. الصين انتهت من هذه الرواية المصنوعة، لأنه الدواء عندهم، اللقاح عندهم، هما اللي صنعوه، هما اللي غادي يعالجوا الشعب ديالو، فعلا يعالجوا الشعب. والإعلام لعب الدور ديالو أنه نفخ اكثر من اللازم. كتعرفوا الناس الاعلام المحترف اللي كيعرفوا هذه المساله هذه، انه الاعلام يمكن لك يصنع لك حدث ضخم عالمي من لا شيء، من العدم. يمكن تجيب واحد صنع معلومه واعطيها للعالم الاستهلاك، وتصبح الكذبه حقيقه، كما قال احد وزراء هتلر عندما قال نكرر الكذبه مرارا وتكرارا حتى يصدقها الجميع فتصبح حقيقة. هنا كما قلت كاينه واحد الملاحظة بين قوسين، أنه كل 100 سنة كيبان فيروس باش يحاولوا يقتلوا أكبر عدد من الناس باش يكون واحد التوازن. وأنا غادي نرجع معكم الأرقام مضبوطة تاريخيا، ما فيهاش اللعب، أنه اللي تيصنع هذا الفيروس راه هو نفسه اللي كيصنع حكومة العالم. ولاحظوا معايا أنه في 1720 كان طاعون فرنسا،
100 سنة من بعد 1820 كانت كوليرا، 100 سنة من بعد 1920 انفلونزا اسبانيا، 2020 كورونا، ديما 20 100 ديما 20. هاد الرقم هذا غريب جدا، يعني فهموا ما فهموش، ولكن يعني لا داعي لا غادي نشرحوا. انا ماشي عالم في الارقام ولا عالم فلكي، يعني انا ما عنديش هذا الاختصاص هذا. على كل حال انه كما قلت سابقا انه جاء الدور اللي غادي نشوفوا الصين هي زعيمة العالم اقتصاديا، والروس زعماء العالم في الناحية العسكرية. فاللي يمكننا نقولوا بأنه هذا الوباء يعني غادي يدوز واحد الفترة ديالو، يعني أغلب الأحيان يعني في نهاية 4 شهر أبريل نيسان 2020، وغادي تنتهي هذه الكارثة العظمى. والخسارة طبعا الخسارة الاقتصادية خسارة كبيرة عالمية في مجال الاقتصاد والبورصات، خصوصا بورصة نيويورك اللي على وشك يعني الإفلاس تقريبا. ولكن الصين يعني غادي تعافى الاقتصاد ديالها، يعني الصين لا بأس أن تخسر الآلاف من السكان ديالها، ولكن يعني تقتل مليون باش تعيش 20 مليون. هذا هو المفهوم نقول لك، يعني تقتل واحد النسبة باش تعيش نسبة كبيرة. ما فيها بس مات مليون تعيش 20 مليون أخرى، ولكن الاقتصاد غادي ياخذ يعني زعامة اقتصادية. والصين يعني الصين كما تنبأت هذه سنوات أن الصين هي اللي غادي تكون متربعة على عرش الاقتصاد العالمي. هنا كانت مدونة مراكش يعني بداية يعني ظهور الفيروس بشكل حقيقي، لأنه هو بان في أكتوبر 2019، وحاولت السلطات يعني تستر هذا ريتما يتاكدوا من الفيروس والفعاليه ديالو. اللي هذا الفيروس سبحانك رب العظيم كيضرب غير الجهاز التنفسي ماشي جهاز اخر، يعني اول عضله في الجسم اللي عطانا الله الجهاز التنفسي، انه تيضرب داك الجهاز التنفسي تيموت. بمعنى انه الصينيين اللي صنعوا هذا الفيروس هذا صنعوه على اساس انه القتل السريع، يعني ما تعطلش يضربوا الفيروس يعني في ظرف 4 ايام 5 ايام 3 ايام. هذا الا كان عنده مناعه صحيحه في 5 ايام 6 ايام غادي يموت. ما كانش عنده المناعه يعني كان عنده امراض مزمنه غادي يموت. سبحان الله. يعني في هذا الوقت هذه يعني في شهر اكتوبر بان، ولكن في شهر واحد قمنا كنا السباقين بنشر الاخبار ديال هذا الفيروس هذا، وعطينا تحليلات لماذا وهان غيرها. وقلت حينها والمقالات راه باقي في مراكش طيبت انه الصين خدعت العالم. ولكن الغرض من كل هذا انه هو الامريكان. اما يعني المساعده اللي كما قلت، باش نزيد واحد المعلومه، انه هذوك الاطباء 30 اللي مشاو لايطاليا، يعني بحسب الاخبار اللي كتجيني من بعض الاخوان المغاربه اللي في ايطاليا، انه يعني حاله التشافي راه غاديه الحمد لله. راه اكثر من 50% ديال الاصدقاء والاخوان الايطاليين في التشافي. وما يقول الاعلام في الالاف والمئات، يعني هذاك غير التهويل، هذاك غير خوف اللي كاين. هو انه كما قلت الاعلام يعني دائما اي خبر تاخذه في الاعلام كن على يقين دائما ديال 50% ان هذا الخبر كاذب، ولو يكون اكبر الوكالات، ويكون كاع من وكاله سي ان ان او الوكالات الفرنسيه او غيرها. دائما خذ الخبر خذ منه 50% صحيح، ودير 50% بانه كاذب، وزيد بحث او لا زيد فكر واش ممكن هذا الشيء ان يتوقع. اذا الصين انتهت من شيء اسمه كورونا. اذا دوله اخرى اللي هي روسيا يعني رغم دوك اللي كنتبعنا الاعلام الروسي انه تيقول راه عندهم حالات في هذاك الشيء كاذب في كاذب، يعني روسيا ما عندهاش حالات مقلقه اطلاقا. وهذا الفيروس هذا الدواء ديالو راه كاين موجود، لانه الصين راه ما خلقت هذا الفيروس الا خلقت الدواء ديالو. مع انه هذا الفيروس هذا رغم انه خطير، يعني خطير بالنسبه للناس اللي عندهم امراض، ولكن هو في حقه فيروس ضعيف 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 جدا جدا جدا، مقارنه مع انفلونزا الخنازير او مقارنه مع الفيروس الاكبر هو فيروس سارس. كورونا راه ضعيف جدا جدا جدا. ولكن يعني المشكل انه تيمس الانسان اللي ما عندوش مناعته ضعيفه، فغادي يقتلوا يعني في ظرف ايام قليله. لذلك انه يعني هذه حاله الطوارئ الصحيه اللي دايرينها العالميه في صالح الانسان، انه الوقايه افضل من العلاج، انه يحمي نفسه، لان هذه حرب كبيره علينا واكبر منها. هذه حرب بيولوجيه مش حرب نوويه او حرب عسكريه تقليديه. هذه حرب يعني من نوع اخر، حرب خطيره جدا ما شافهاش التاريخ، لانه ما كان
قبل وكانت فيروسات باش ينقصوا البشر، أما هذه حرب خطيرة اللي كتكون ما بين جوج قوتين عظمتين، الصين والأمريكان. ولا أستبعد لا أستبعد أنه غادي يخرج فيروس اللي هو أقوى من كورونا، مع أن كورونا راه فيروس ضعيف، لأنه الإنسان إلا يعني أنا ماشي اختصاصي مجال الطبي، ولكن يعني التغذية والطهارة والنظافة راه كتساعد الإنسان يعني من باب الوقاية، أنه يحمي نفسه، أنه يحبس راسو يعني واحد المدة باش يكون بعيد على هاد الوباء، غادي يكون أفضل بكثير. يعني حالة الطوارئ الصحية اللي كيشهدها العالم يعني هي في صالح الإنسان عامةً. وأتمنى أن هاد الوباء يرفعه عنا الله سبحانه وتعالى، والله قادر بنا، هو اللي غادي يرفع علينا هاد الوباء والبلاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يعني كاين مجموعة ديال المعلومات ربما غادي نضيفوها في حلقة تانية، ولكن تبقى كورونا هي مؤامرة عالمية من الصين، خرجت لتضرب الأمريكان وتضرب الدول الأوروبية، وراه تنبأت يعني بخروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي، وصدق ذلك، وتنبأت بتفكك الاتحاد الأوروبي وسوف يتفكك قريبا، لأن إيطاليا صارت معزولة، لم تتوصل بأي مساعدة من الاتحاد الأوروبي، لم تتوصل بأي مساعدة، ولو يعني أبسط الأمور. يعني من دول الاتحاد المعروف أن الدول يعني تبعين بعضها البعض، ولكن للأسف أنه الإعانة جات من الشرق أصبح يعين الغرب، وليس العكس كما كنا نعرف أنه الغرب يعين أوروبا. فهي الصين تقدم المعونة الطبية لإيطاليا، وروسيا كما جاء على لسان السيد الرئيس بوتين أن روسيا تتحدى الحصار الاقتصادي المفروض عليها من الأمريكان والأوروبيين، وتأخذ مساعدات إلى إيطاليا. إذا كانت روسيا يعني مستنقع وباء كما هو في إيطاليا، فلا أظن الروس سوف يقدمون المساعدة إلى إيطاليا. هي لعبة شراكة، أقول شراكة، يعني بحال قلت واحد الكونفونسيون ما بين لا روسي ولي شينوا. هذا الشيء اللي كاين، يعني واحد الشراكة بين الروس والصين، على أساس أنه يحطموا في الأمريكان، لأنه القاسم ديالهم مشترك. نتمنى نعاودوا الحلقة إن شاء الله في إضافة معلومات أخرين بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.